والثاني تيتسمى لوطو تاع لو كو فاريابل، والثالث تيتسمى لوطو تاع لا مارج سور كو فاريابل. هذا ديما تيكون 100%. لوطو تاع الشيفر دافير ديما 100%. باش نحسب لوطو تاع لو كو فاريابل، لوطو تاع هذا تناخد لو كو فاريابل تنقسمو على شيفر دافير تنضرب في 100. سيتادير غادي ناخد 390,000 نقسمها على 600,000 ونضرب في 100. 390,000 مقسمة على 600,000 مضروبة في 100 غادي تعطيني 65%. يمكن غنحسبها متيقن. 390,000 عاود 390,000 مقسمة على 600,000 مضروبة في 100 غتعطيني 65%. دونك هذا لو بورسونتاج الأول. لو بورسونتاج الثاني، البورسونتاج الثالث عندي يا إما عندي جوج طرق. الطريقة اللي سهلة هي تاخد 100% وتنقص منها 65% غتعطيني 35%. 35%. هذه الطريقة الأولى سهلة. الطريقة الثانية تاخد 210,000 تتقسمها على لو شيفر دافير وتضرب في 100. ديما تنقسمو على لو شيفر دافير، سوا بينا نحسبو لوطو تاع لو كو فاريابل، سوا بينا نحسبو لوطو تاع لا مارج. اللي سهلة هي تتشد 100% تتنقص منها لوطو تاع لو كو فاريابل تيعطيك لوطو تاع لا مارج. وبطبيعة الحال ممكن يحيدو ليك هاد 65 ويعطوك 35. غتاخد 100% ناقص 35 غتعطيك 65. دونك هنا تتلعب بلي فورمول. دونك من بعد ما عمرنا تي او دي ديتايي غادي نعمرو دابا لو تي او دي سامبليفي. يا اما في الوطني تيعطيونا هذا ديتايي يا اما تيعطيونا سامبليفي. الا عطاونا سامبليفي راه ساهل. الفرق اللي كاين بيناتهم هو انه في هاد لو تي او دي ديتايي هنا تنديرو لو ديتاي تاع لو كالكول ديال لو كو فاريابل، يعني تنحطو فيه لي شارج فاريابل لي برودوي فاريابل. وحتى لو كو فيكس، لو كو فيكس حتى هو. دونك تي او دي ديتاي تيكون فيه الديتاي تاع الكالكول تاع الكو فاريابل والكو فيكس. باغ كونطخ تي او دي سامبليفي انا ما فيهش الديتاي، تيكونوا فيه غير لي كولون تاع لي زيليمون مونطون بورسونتاج. ماشي بحال هذا فيه اليمون كالكول تنحطو هنا لي كالكول ديالنا ولي مونطون ولي بورسونتاج. اليمون كالكول مونطون بورسونتاج. باغ كونطخ تي او دي سامبليفي فيه اليمون مونطون بورسونتاج ما فيهش لي كالكول. شيفر دافير شحال عندنا فيها هو 600,000. تنعاودو نكتبوها هنا 600,000 في المونطون. كو فاريابل ها هو فيه 390,000 نخدمو بداكشي اللي بالاحمر 390,000. لا مارج سور كو فاريابل حسبناها ديجا في دي ديتاي نعاودو نطبقو تاني باش نعاود نعقلو على لي فورمول. دونك هي لو شيفر دافير ناقص الكو فاريابل تيعطيني لا مارج 600,000 ناقص 390,000 غتعطيني 210,000. لو كو فيكس ها هو لو كو فيكس هنا فيه 77,000. دونك تنحطو 77,000 هنا تنشدو لا مارج تنقصو منها لو كو فيكس تعطيني الريزولتا كورون اللي هو 133,000. هذا ساهل تنحطو فيه غير لي مونطون ما تيكونوش لي كالكول. هنا لي بورسونتاج 100% كيف ما درنا قبيله خرجت لنا 65% وهنا 35%. هذا ناقص هذا تعطيني هذا. نعاود نفكركم بلي فورمول. Chiffre d'affaires هما les ventes de marchandises en l'état plus vente de biens et services produits. Le coût variable هما les charges variables ناقص les produits variables. Les charges variables هما عندكم هنا في التي دي ديتايي هاد الثلاثة هادو ديما. و les produits variables هما عندكم تاني في الطابلو. هاد الربعة هادو نعقلو عليهم مزيان هما اللي كاينين. كو فيكس pour le coût fixe هما les charges fixes ناقص les produits fixes. charge fixe هما عندكم في الطابلو autre charge fixe. وبالنسبة لي برودوي فيكس هما autre produit fixe. باش نحسب لا مارج سور كو فاريابل، لا مارج سور كو فاريابل هو لو شيفر دافير ناقص لو كو فاريابل. والريزولتا كورون هي لا مارج سور كو فاريابل ناقص لو كو فيكس. باش نحسب لوطو تاع لو كو فاريابل هو لو كو فاريابل على شيفر دافير في 100 اولا 100% ناقص لوطو تاع لا مارج سور كو فاريابل. ولوطو تاع لا مارج سور كو فاريابل وهي لا مارج سور كو فاريابل على لو شيفر دافير في 100 اولا 100% ناقص لوطو دو كو فاريابل.
دونك بالنسبه لا تي و دي سامبليفي اللي عطاوه لنا راه بعض المرات تيحيد من هاد لي شي واحد من هاد ولا جوج من هاد لي مونطون اللي عندي هنا وتنلعب بلي فورمول ديالي. دونك خصني نكون حافظ لي فورمول باش نقدر نخرج ان مونطون ما عطاوش ليا في هاد الطابلو هذا. وجينيرالمون الا عطاوكم هاد تي و دي سامبليفي في الوطني راه تيحيدوا لكم واحد ولا جوج تتلعب بلي فورمول اللي عرفتي انت في هاد الطابلو هذا. دونك بالنسبه لو تي و دي راه كتيكون دونك سواتي كيعطيونا تي و دي ديتايي تنخدموه بهاد الطريقه ولا تي و دي سامبليفي بهاد الطريقه. تنعقلوا على لي فورمول مزيان. ما تنساوش لي شيما ديالكم لي شيما نعاود. دونك ديما لي برودوي كورون خصنا يكونوا ديما قبالتنا هادو باش نعرفوا شكون هما لي فاريابل وشكون هما لي فيكس. وتا لي شارج حتى هما خصني نعرف شكون هما لي شارج فاريابل لي شارج فيكس. حاولوا تاخذوا هاد لو شيما الثاني اللي هو بلو سامبليفي اللي تيتعطى بزاف في الوطني هما هاد الجوج هادو الاخرانيين هادي وهادي. هاد الاخرانيه تاني في هاد الورقه هادي. بقاو لنا دي زانديكاتور تاع هاد تي او دي ان شاء الله في لا فيديو الاخرى نعاود نديروها. شكرا.